دايما از رول اوف ثumb اللي بياخد اكتر احتماليه ان هو يمشي بتبقى اعلى. جت اديها بقى شويه. لو الاكسشينج بقى اكسشينج متبادل it allows the relationship دي انها تكمل. طول ما الشخص بياخد اكتر هيبقى عنده حل من اتنين، يا اما ان هو يمشي من العلاقه خالص، يا اما ان هو يشيطن الشخص التاني. انا مش عايزه اصلا. بالظبط، انا مش عايز الكلام ده، انت بتدوني ده، انا مش فارق معايا. او اصل انت اصلا مش عارفه انا عايز ايه، انت اصلا عندك مشاكل الدنيا، ده انت اصلا بويسك في ظهر ان انا اصلا معاكي في علاقه. فدايما الشخص اللي بيدي اكتر is risking a relationship. بس هو ليه بيدي اكتر؟ عشان هو ده كده من صغره. عشان بعد كده من صغره في علاقته باهله، فاوتوماتيكلي ايه اللي هيحصل؟ متعود ان هو يدي اكتر. فلو متعود انه يدي اكتر يخش في علاقه ويدي. ممكن يكون هو بيدي عشان خاطر هي طبعا لما بتدي هي عندها شعور ان هي عايزه، عشان كده بعد ما ادت قالت انا اي فيل امتي. بس الحقيقه ان هي لما ادت كتير في الاول الدينامكس بتاعت العلاقه بقت كده. فهو بالنسبه له انا دلوقتي داخل العلاقه دي انا باخد، فانت دلوقتي عايزه تاخدي مني ليه؟ انا خلاص اتعودت على كده. واكشلي هو مش اتعودت، هو في الدينامكس العلاقه من الاول بتبقى كده.